السلام كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. جيتكم اختي اليوم بفيديو جديد ديت نيشان، كنشارك معكم شنو كنستعمل قبل الحمام وغنخليكم مع الفيديو. كي دايرين؟ ça va بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ كلشي هو هذاك. بديت معكم هذا الفيديو كبد الرزه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. جيتكم اليوم بفيديو جديد اختي. donc هذا النهار غيكون فيديو غير ديالي اختي، نتهلا في راسي. عرفتي vraiment شحال ما درت شي skin care هو هذاك الحق وطريق، وشحال ما مشيت للصالون، شحال ما قديت ضفاري. المهم حريره هي كنت كل مرة تنقول اليوم غدا اليوم غدا، كنت كنهضر مع مولات الصالون حتى كندير معاهم ما كنمشيش الصراحة، يا اما كنعكاز يا اما كتخرج ليا شي حاجة ولا هذا. donc دابا لقيتوني يلاه ضربتها بواحد التدويشه فعلا تركح وكيت فيها واختي واستمتعت. المهم ما عنديش زعما شي حاجة هكا unique كنستعملها في الحمام وكنشاركها معكم. كندير حتى الصابون البلدي العادي ديالنا والكيسه ونحك وصافي. donc دابا صافي وخرجت نشفت شعري ولبست، مازال ما نشفتوش يا ربي، خرجت درتو هنايا باش ينشف. لبست نيشان حوايجي باش نخرج. donc لبست التيشيرت صافي. هاد الصاد كنبغي شي حاجة هكا واسعة، donc لبست التيشيرت كتجي هابطة مع كولون هادي اللبسه ديالي ديال الصيف. ايوا صافي اختي. donc déjà دايرة مع الصالون. غادي نمشي باغا الصراحة نقطع شوية هكا ديال les pointes، لانه شعري بديت نحس به ولا ضعيف من التحت، donc خصني نقص ليه شوية ديال les pointes. ولكن انا ملي كنمشي كنبغي نقطع les pointes مع شعري عزيز عليا كنبقى عافاك شوية شوية وريني شوفي شوية شوية. donc صافي ايوا ونقاد فيراتي ومن بعد نمشي اختي للدار غادي ندير شي skin care على حقه وطريقه. شوفوا دابا راه حيتاش دوشت ودغيا لبست حوايجي ودغيا درت هكا غير الكريم اللي كنوريكم ديما، درت شي شوية هكا ديال السر هنا وهنا. ايوا صافي وشوفوا دابا كنمسح وكنعاود نفزك شفتوا. ايوا صافي نيت باغا نجي في الليل عاد ندير ازالة الشعر ديال وجهي لانه ناض ليا الزغيبات ناضو. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. donc غادي نوض دابا، غادي نحاول نشفو شوية وغنمشي به فازك باش حتى تما نقطعو ونصاوبو. ايوا اختي ها نتوما معنا. فهمت اختي على القصة. المهم ما نوريهاش لكم دابا ما تبانش مزيان حتى نصاوبو كله. دخلت نيشان كنطيب العشاء. ايوا صافي. المهم ها نتوما راه ما نقصتش منه بزاف déjà دابا حيت bouclé ما غاديش يبان حتى يتطلق. راه نقصت غير شوية القصة اللي صاوبتها هكا زعما اللي نقصت منها، sinon هكا هي كتبان لكم هكا bouclé ما غتبانش مزيان، ولكن هي هذه طلقات ما بقاتش bouclé. donc نتوما نقصتي شي شوية كتجي فحال هكا، نقص غير شوية واحد l'effet كتجي مصاوبه وكتجي القصة فحال هكا كتجي زوينة. المهم حتى من بعد نصاوبوا راسي في الدار وغادي نوريها لكم. ايوا صافي اختي. المهم ما غاديش نحل هاد les boucles لانه شعري دغيا دغيا غيطيح، يعني انتم شفتوا هاد القصة دغيا تحلات، donc غنخليها هكا باش يبقى شاد ليا شوية. ايوا هادشي اللي كاين، وهادو هما الضفيرات اختي. بيدات كي دايرين؟ ça va؟ Alors قلت لكم دازت يومين مورا داكشي اللي صورت لكم وشفتو دابا، دازت يومين ما كملتش الفيديو، ما كملتوش الصراحه، وكنت غادي نمسحو. اوف، دابا مولفه انا اللي كنهضر وكنصحكم، وهاد المرة انا اللي غادي نعاود. donc هاد اليومين الصراحة دازت عندي شوية خايبه، ما كانش عندي فيها ال moral. كيجيو شي حوايج هكا، كيطراو شي حوايج ما كيكونوش في البال، كتكوني دايرة خطه كتصدق لك خطه اخرى، صافي. donc هاد اليومين ما كانش عندي ال moral مره، كان طالع لي الدم، معصبه، بكيت، تعصبت، صافي. وكنت غادي نمسح الفيديوهات وتستريسيت، خصوصا عاوتاني النهار اللي صورت لكم هاد الشيء اللي مشيت فيه للصالون، هذاك النهار نيت مني جيت خرجنا انا وعز الدين وتقدينا، وراكم عارفين دابا التقديه ديال العيد وهذا. donc لقيت راسي دركت راسي ملي جيت كان خصني نصور داك الشيء ديال هذا، لقيت راسي دابا باديه جوج الفيديوهات اللي هو هذا والفيديو ديال التقديه ديال العيد وهذا، وما كملت حتى شي واحد. صافي ملي طرا داك الشيء تخربق لي ال moral ديالي، ولقيت راسي باديه جوج الفيديوهات، وليت تنقول نمسح كلشي شويه، تنقول courage رجاء على وجه دوك البنات وداك les commentaires. صافي هي نكمل، غير نكمل. المهم كيف ما كملت هذا الفيديو قبلوا عليا الصراحه، والله الا ما كنت غادي نمسحو déjà من وجهي، تيبان لكم رانا عيانه عيانه، وما كيكونش عندك ال moral كتكون باينة في وجهك. donc راه ما مصح اصلا بلا مكياج النهار كامل في الدار، يعني ما خرجت من حتى شي حاجه، donc ما دايرة والو، ملي فقت غسلت وجهي. donc دابا غادي نكمل معاكم هادشي وغنديو نجيب معكم في الهضرة، donc باش نديرو حديث مغسل زعما نخدم ونهضر. donc غادي نحيد دابا الزغب ديال وجهي. donc دابا غنديرو شوية هكا العناية بالوجه. donc غادي نحيد دابا الزغب ديال وجهي. donc déjà غاسله وجهي بالغسول، وغادي نحيد الزغب وعاد نكملو نديرو gommage وداكشي. donc انا موالفه كي قلت لكم داك المرة انني كندير هاد les étapes كاملين، كنقي وجهي، ندير gommage وكلشي، عاد كنحيد الزغب لان وجهي كيتحسس ليا. وقلت هاد المرة غنجربها في يد الله، الا مشات تحسس ليا وجهي غندوز العيد بوجهي مسلوخ، المهم غنديرها في يد الله. صافي دابا باش نحيد الزغب غادي ندير هذا ديال جونسون، غندير في وجهي باش ما نجرحش وجهي. صافي وهاد الماس هما اللي كنصاوب بهم وجهي العاديين. ايوا صافي اختي غادي نبداو على بركة الله. donc قلت لكم البنات، الصراحة exprès بغيت نكمل هذا الفيديو ونهضر باش نقول لكم راه كي كنقول لكم ديما تنقول لكم راه ماشي الحياة كيف كتشوفوها نتوما. ديما كتشوفوا بنادم ضاحك ناشط كتبقاو تقولوا سعدات هذاك البنادم ما عندهم لا مشاكل لا حتى شي حاجه. ديما تنقول لكم البنات ما تديوش في المظاهر، راه حتى حنا عندنا مشاكل، حتى حنا كنتعصبوا، حتى حنا كنبكيو، حتى حنا كيطراو لنا شي حوايج اللي ما كنكونوش دايرينهم في البال، حتى حنا كتصدق لنا حاجة وما كيصدقوش 10. donc ديما تنقول لكم هاد الهضرة، ودابا جا الوقت باش نبين لكم بلا راه بصح كاين هادشي بصح. bon تعصبت شوية هاد اليومين، ما صدقوش لي شي حوايج ديال الخدمه، كنت على شي حوايج وما تيسرتش داك الامور، طراو شي حوايج اخرين، صافي وتجمع ليا كلشي، صافي وطلع لي الدم. وانا انسانه بكايه، donc حيت كي قلت لكم داك المرة انا كنسامح بزاف وكنخوي قلبي بزاف، donc انا بكايه، اي حاجة كطرا لي كنبكي باش كنخوي قلبي باش كنرجع صفحة جديده. كنقدر كنهضر مع شي صاحبتي ونبقى نبكي ونعاود لا ودا ودا ودا، كتقطع نص ساعة كدوز كتعيط ليا كتلقاني طالقه الشعبي وناشطه، حيت انا من نوع الناس اللي كنخوي قلبي كنرتاح. ايوا صافي اختي، وقلت لكم كتشوفي البشر عاوتاني خايب، كنعيا ننصحكم كنقول لكم بعدوا من البشر، وانا براسي والله الا ما الصراحة انا بعدا البنادم اقصى درجه. ولكن اختي اش غادي نقول لك، الانسان راه والله ما فين ما لقى فين يضربك يضربك، وحق الله كيبقى فيا الحال، كنشوف شي كيبقى فيا الحال، كنتعامل مع الناس زوين وما كنخلي ما ندير، وبنادم مشي شي حاجة ما يعقلش عليك، والله ما يعقل عليك وحق الله العظيم. تيبقى فيا الحال ملي نشوف راسي كندير بزاف ديال الزوين مع شي ناس، من بعد البشر والله كيكون حاجته فيك، من بعد ملي كيسالي حاجته والله ما كيعيط يعاود يسول فيك، يسول فيك حتى بالكذوب. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين، وهادشي كيعصبني انايا، ما تنبغيش بنادم يستغلني في نفس الوقت، ما تنبغيش نحقد على بنادم في نفس الوقت، بنادم تيبقى يدير شي حوايج باش تحقدي عليه. المهم نجيكم كنخرج في الهضرة، ولكن والله الا راه كنعاود لكم اللي كاين. donc البشر خايب وحق الله، البشر خايب خايب خايب، والبشر تيبقى يمثل عليك وكتشوفوه بوجه ومورا كتلقاه بوجه اخر. المهم بزاف ديال الحوايج كنبعد على البشر قدر المستطاع. والله انا الناس ديالي قلال، راكم عارفين الناس قلال، راه كنقول لكم ديما ما عنديش كثرة الصحابات، العائلة كنبعد منها، يعني العائلة انا الا ما تجمعت معاهم في شي مناسبة اولا شي موت الله يستر ما تنتجمعش معاهم، ومع ذلك غير الناس قلال اللي في جهتك وما تعطوكش الثقة وحق الله العظيم. كنقول بعض المرات خصني نمشي لشي جزيرة. واخا عز الدين ديما تيبقى يضحك عليا على هادشي، تيقول لي راه انت حمقى بديك راه تبعدي على الناس، ولكن راه حيت انا عارفه انه من بعد هما ناس قلال وشوفوا واش كيديروا فيك. مع كثرت عباد الله كتبقى بنادم دير معاه زوين، دير فيه الخير، ولا ملي كيوقف عليك كيلقاك وهذا. انت البشر تيجي التليفون عيط لك كيقول لك كي دايرة، انت شنو درتو، انت شنو هادي. المهم هادي طرات لي مرة ما جوج، ولكن انا ما كنحشمش. donc حبست تنقيت هنايا جبهتي وهاد الجوايه هادو، كنخاف انني نقيس حجباني ومع كنهضر. شوفوا غير هاد الشويه، شوفوا شحال. نعم اختي، نعم اختي، انه الزغب. وكيعجبني هذه. علاش دابا بغيت ندير هاد l'étape ديال الزغب قبل ما ندير gommage لوجهي؟ لانه ملي كديريها هكا كتحيد لك كاع داك الجلد الميت، وعاد ندير من بعد ال gommage. ايوا صافي اختي، هادشي اللي كاين. اشنو غنقول لكم؟ شوف شوف شوف. donc اختي المهم عادي. بعض المرات الصراحة ونكذب عليكم، انا بعض المرات لانه انا عارفه الدنيا فيها الخيب وفيها الزوين، بعض المرات كندوز شي شهور بخير ما عندي فيهم حتى حاجة، ميسرة لي الامور، كنعرف راه غتجي من بعد شي تنعرف راه غتجي من بعد شي مشكلة اللي غطيح ليا الكتاف. وانا اختي حشاشه، donc اي حاجة كتعصبني، اي حاجة كتبكيني وهذا. ايوا صافي اختي، المهم هادشي اللي كاين. المهم انا نكمل معكم هذا الفيديو من هنا تنخوي قلبي. المهم شوفوا هاد القصة اللي قطعت راه واقفة هنا. المهم البنات كنبقى غادا بحال هكا، راه vraiment حيت شحال ما حيدت الزغب. شوفوا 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 ويلي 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 على شوها اختي. دابا كنحيد حتى ال moustache، انا حتى ال moustache كنحيدو ديوفي حتى هو كنحيدو moustache، كنحيدو حتى هو بهادي. الصراحة ما كنتش كنحيد شحال هذاك، كنحيدو بالخيط، ولكن ملي جربت هادي لقيتو كينوض عادي، كاين الخيط كي هذا وليت كنديرو. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين، والله هادشي اللي كاين. دعيو معايا في les commentaires، واسيوني، ياك انا ديما كنواسيكم، واسيوني واسيوني حتى نتوما. تلقاوني في فيديو جديد تلقاوني ضحكه ناشطة، انا هكا دايرة، ولكن vraiment الصراحة هاد المرة شوية ما كيعجبنيش الحال انني نوقف مع الناس ونكون مزيانه ونكون ظريفة وما نخلي ما ندير، وبنادم يدير لك الخايب وتدوزي ليه وهذا، وفي الاخر بنادم تيخرج معاك خايب. الخير ما كيردوش منه 1%، والله البشر تيبغي اما يجر منك، يجر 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 يجر، الخير ما كيردش منه 1%. بنادم ملي كتبقاي ديري زوين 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 مع البشر، من بعد تيولي في داك الزوين، تيولي يجي داك الزوين عادي. شو تجبدي ديك الساعة عينيك، شنو هي عينيك؟ عادي عادي، حيت انت موالفه كديري زوين. وحق الله العظيم راه زعما البشر خايب بزاف. ايوا صافي اختي، دابا مورا ما حيدت الصلب، شوفوا شوفوا الكارثة العظمى. دابا هذا راه جلد ميت، زغب وجلد ميت، شفتوا على حاله. صافي اختي، دابا غادي ندوز لوجهي. المهم باش نسدو هذا الموضوع. المهم انا دابا صافي الحمد لله، وبغيت نكمل خدمتي معكم، لانه كان خصني نحط الفيديو normalement يومين وتعطلت بزاف، وما بغيتش نرجع ثاني ننسى اليوتيوب. donc قلت صافي من هاني تا كنهضر معكم. صافي واخا بغيت نقول للناس اللي كيتفرجوا فينا غير باش يشوفونا كيف فين وصلنا وكي دايرين واش بخير ولا ماشي بخير، واخا هادشي كامل والله الا ما بخير والحمد لله و 5 5. ايوا صافي اختي، المهم هنايا دابا غادي نكمل معكم، ولكن هاد المرة غنستعمل هاد les produits ديال بيكسي. بلاتي نحيد هاد الزغب ولا ما سميتو كاع الكرتونه ولا. المهم اختي هاد la gamme وصلتني شي 2 سيمانات دابا ومازال ما استعملتهاش، والصراحة انا les produits ديال بيكسي كلهم كنبغيهم كنعشقهم لانه زوينين بزاف. donc انا غنبدل دابا ال skin care ديالي كامل وغنتبع هادي، لانه فيها دابا هادي فيها كلشي. donc هذا ال gel nettoyant ديال الوجه، هذا هنايا toner، وانا ما كانش عندي toner كنت باغا ناخذو. donc toner البنات هو اللي كنديرو بحال كيقولك ديريه ما ورد لوجهك وخليه ينشف بحال هكاك، ولكن انا ما كنديرش ما ورد لانه عندي منه حساسية. donc toner، من بعد عندي سيروم، من بعد عندي كريم، يعني هادو ب les étapes بحال هكا نيت كنستعملو داكشي. كنغسلو وجهنا، من بعد كنديرو toner، من بعد كنديرو سيروم كيشربوهم الوجه، وعاد كنديرو la crème hydratante صافي. وهاد الصغيور هنايا كنظن على حسب ما فهمت منه انه ديال les taches، الا كانت فيك شي tache. donc انا قلت غادي نستعمل هاد les produits كاملين، غنبدا هاد la gamme كلها وغادي نشوف داك الساعة. المهم دابا ما عنديش فيها gommage، غنستعمل gommage واحد اخر لانه هنا ما كاينش فيها، وغنستعمل واحد تسناو نجبدو. donc دابا اختي غندير gommage، هذا راه déjà فيه شاركته معكم وهو زوين، ولكن ماشي شي حاجة اللي واو، يعني gommage عادي جدا. من بعد غندير واحد، غندير هاد ماسك حتى هو ديال بيكسي. المهم قال كاع les produits غنستعمل اليوم ديال بيكسي. donc هو هذا، هو normalement تقدري ديري الدات ديالك كاملة، انا دابا غنديرو غير لوجهي. وما تيقولوا انه ديريه في الحمام احسن، لانه كيكونوا les pores محلولين، كيكونوا المسام محلولين. Donc دابا اول حاجة غندير gommage. كي قلت لكم الفيديو قبلوا عليا كما كملتو لكم، كنت باغا ندير لكم الصراحة شي حاجة طبيعيه، ولكن صافي الكانه ما كايناش. كنت vraiment غادي ندير شي حاجة ديال بحال هكا ديال مايزينا ولا الحليب ولا هذا، كيعجبوني دوك les masques، ولكن اختي صافي ما عنديش الكانه. المهم نتهلاو براسنا باللي كاين واللي موجود. Donc صافي اختي غادي نڭومي هكا مزيان. Donc حنا déjà دابا حيدنا الزغب وحيدنا الجلدة الميتة، غير غادي نزيدو. استعملوا البنات اي gommage عندكم. المهم هذا هما الخطوات اللي بغيتي تهلاي في وجهك، كي كنقولوا تنظيف عميق، هادو هما الخطوات اللي بغيتي، وكتزيدي انك تحيدي les points noirs. انا ما عنديش الصراحه، donc صافي هادشي اللي كاين. صافي اختي انت غسلت وجهي. صراحة هاد الخطوات كيعجبوني، فيما كندير شي خطوة كنحس بالراحة. دابا غندير واحد ال masque oui ثقيل، كتحسي به فحال خفيف وهو راه ثقيل. Donc هانتوما البنات كنقول لكم ديما اي حاجة تقدروا تعوضوها بداكشي اللي عندكم، ماشي ضروري يكون عندك هادشي كامل واجد هكا، تقدري كلشي ديريه في الدار. كي كنقول لكم بالنسبة لل gommage تقدري ديري غير القهوة مع الزيت الكوك، الزيت بلديه، عطا الله الوصفات بحال هكا. شي gomme شي صافي زعما صافي درتي gommage لوجهك، شي ماسك فحال هكا للوجه باش يترطب وهذا تقدري ديري. الماورد بالنسبة للبنات اللي الماورد راه زوين بزاف للوجه، وحق الله غير انا عندي منه مشكل. Donc تقدري ديري الماورد، تقدري ديري الماورد مع الشوفان غبرة واعر داك الماسك، اولا مع دانون مسوس. حتى كانوا واعرين الصراحه. كنت كندير دانون مسوس بزاف، كنت كنديرو حتى لشعري. البنات اللي ما عارفينش ان دانون مسوس تي الا كان شعرك مشنتف، يعني عندك دوك متقصف، دانون مسوس احسن حل والله. شحال كنت كنديرو لشعري، انا داويت شعري واحد المدة الصراحه، كنت عطيت لشعري الخاطر بزاف وداويته الصراحه. دابا صافي ما بقيتش كنتسوق ليه، ملي كداويه صافي من الجدر صافي ما كتبقايش تسوقي ليه من بعد. صافي اختي غنخلي هذا شوية وغنمشي نغسلو. شوفوا لي اختي الوجه كيبري هكا كيدير ونقي. Donc دابا غندير عاوتاني les patchs هادو ديال تحت العين تاهما ديال بيكسي. Donc اختي غادي ناخذوهم وغادي نرطبوا شوية تحت العين. هزو هاد المعلقة. المهم هو هاد الوضعية ديالهم كيختلفوا عليها الناس، كاين اللي كيحطوها بالعكس، هذه هنايا ولا هذه هنايا، ممكن واحد كيحطها كيف بغا. انا كنحطها هكا كتجيني كترطب ليا البلاصة التحتانيه كلها. الله الصراحة كيعجبني هكا يكون طالع ليا الدم. هما اختي نبدل ال moral، الا ما بدلتيش ال moral راسك شكون اللي غيبدلو لك اختي؟ يقولوا لي الا ما بدلتوش ال moral راسكم شكون اللي يطلع لك ال moral؟ حتى حد بطبيعة الحال. اللهم اختي نبدل ال moral راسي. انا من نوع الناس الا صبغت غير ضفاري طلقتها موسيقى وتهليت في حالتي كنحس براسي ارتاحيت. Donc البنات بغيت نبدا معكم نيت هاد اللعيبة من هنايا ديال هاد la gamme، غادي نبداها معكم هنايا في هاد الفيديو صافي، باش من هنا لقدام لاحظتوا شي تحسن في وجهي راه من هاد la gamme، لاحظتوا شي حبوب اولا شي حاجة راه من هاد la gamme، علموني باش نحبسها. Donc اختي هادشي اللي كاين صافي. عاوتاني نحيدو هادو ونرجع وصافي اختي. المهم مورا ما رطبت تحت عينيا، شوفوا راه ما يبان لكمش مزيان لانه ناري، شوفوا هادي عاد شفتها راه موسخه من هنا من هنا. المهم قلت لكم ما غيبان لكمش مزيان مش علاش ring light وما فياش اللي يشعلها، donc مخليها الاضاءة. Donc هنا صافي دابا غندير ال toner. ال toner البنات الصراحة تيقولوا كاين اللي كيقول كيديروه في القطن، كاين اللي كيديروه في يديه. انا صراحة نديرو في يدي، شتي شي قطن واش انا مساليه دابا لشي قطن صافي. وكتخليه هكا، ديري هكا كتبقاي ديري هكا. الله عرفتوا راه هاد الصهد محتاجه تبقاي ترشي راسك بالماء. وغنخليو la peau تشربو صافي. دابا اختي غادي نديرو هاد السيروم. المهم هادي gamme ديال التبييض وتتوحد اللون. Donc انا هادي اللي غادي نبدا، لانه انا déjà فايت قلت لكم انه انا عندي هنا في جبهتي عندي des taches قدامين ديال الحبوب ما كانوش باينين كاع الصراحة شحال هذا، وعاد ولاو تيبانوا ليا بزاف. كنت كندير شي soin عميق لوجهي تيبان الفرق انه هاد البلاصة خصوصا هنايا عندي فيها des taches. Donc دابا وليت باغا ندير هكا شي حاجة اللي توحد ليا اللون. ايوا صافي اختي كنحس بالسعادة، من ابسط حاجة كنحس بالسعادة. Donc دابا البنات خديت هذا ديال les taches وغادي نحطو في البلايص اللي عندي فيهم les taches. اليوم هي هنايا في جبهتي. هاد la partie الفوقانيه اللي عندي فيها les taches. Donc غادي نديرها وعاد من بعد غندير la crème hydratante. صراحة بالنسبة la crème hydratante ما عرفتش واش نديرها حتى هي فوق هاد البلاصة اولا صافي غنخلي هاد la crème ولا ما عرفتش. ودابا اختي اخر مرحله، la crème hydratante. ما نديرش الفوق، وقيلا غنخلي غير داكشي، صافي هادشي اللي كاين. المهم صراحة كنت باغا ندير معكم هكا des étapes اخرين بحال الرجلين، تهلاو في رجيلاتنا وهذا، ولكن عذروني. المهم ما فيش اللي يدير شي كريم تحت عينيا، غادي نديروه بحال هكا. وما نساوش فمنا بطبيعة الحال حتى هو ديال بيكسي. وصافي اختي دابا سالينا. هذا كان هو skin care. Donc المهم وجهي كنحس به نقي الصراحة. قدرتوا بغيتو تزيدوا شي حاجة، تنقصوا شي حاجة. المهم انا هادشي اللي درت. تحضيرات العيد باقا خاصني كندورات العيد الصراحة، خصني نمشي ناخذها. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم نقول لكم قبلوا عليا على هذا الفيديو، اول فيديو نكون دايرة غير هكاك. قبلوا عليا على هذا الفيديو وتهلاو في راسكم، وكنتمنى يعجبكم، وخليوا لي بزاف les commentaires. اختي ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.